بالفعل مشاهدينا الكرام، نستضيف الآن السفيرة البريطانية كارين بيرس، سفيرة المملكة المتحدة لدى الولايات المتحدة، في أول مقابلة لها مع قناة عربية. Ambassador كارين بيرس، السفيرة كارين بيرس، سفيرة المملكة المتحدة إلى الولايات المتحدة، نرحب بك معنا وعلى شاشتنا. شكرا جزيلا. أود أن أستهل مقابلتي بالاستيضاح عن صحة رئيس الوزراء. السيد رئيس الوزراء لم يعد لعمله منذ خروجه من المستشفى في 12 من أبريل بعد أن مكث هنا. كان قد اتصل بالرئيس ترامب على الحكومة وعلى البلاد. شكرا جزيلا على طرح هذا السؤال. كان قد and as you know, I'm speaking to you from Washington. President Trump has been very friendly and concerned for the Prime Minister's well-being. The Prime Minister is out of hospital. He was discharged from hospital. He's been convalescing to make sure he gets fully well. الكل يعمل على اتصال مع الحكومة للإطمئنان على صحته، والحكومة كما تعلمون تدار من قبل وزير الخارجية دومينيك راب، والذي هو وزير يعمل بمنصب وزير الخارجية. لكن لدينا فريق قوي في الحكومة وكلهم سوف يعملون على مؤازرة رئيس الوزراء في هذه المرحلة وفي إدارة البلاد أثناء أزمة فيروس الكورونا. قبل يومين وفي 21 أبريل رئيس الوزراء بوريس جونسون ورئيس الرئيس الأمريكي دونالد ترامب اتفقا على العمل سوية على محاربة كورونا فيروس من خلال قمة الدول السبع التي تترأسها الولايات المتحدة. هل لك أن تخبرنا عن ذلك؟ هناك عدة مجالات للتعاون فيما بينهما، من قبيل تبادل المعلومات حول كيفية مجابهة هذا الفيروس ومشاطرة المعلومات حول اللقاحات وحول الأوضاع الصحية التي يتم تطويرها والممارسات الأفضل التي يمكن أن تتمخض عن هذه الأزمة. هناك حملة واسعة من الاتصالات بين الخبراء في ميدان الصحة، وهناك اتصالات واسعة أيضا حول مشتريات التجهيزات الطبية ولا سيما أجهزة التنفس وأجهزة الوقاية الشخصية. وفي مجموعة الدول السبعة فإن وزير الخارجية كان قد وضع خطة من 4 نقاط حول مساعدة الدول النامية من أجل الدفع بعجلة الاقتصاد وتأمين اللقاحات وإعادة المواطنين إلى وطنهم، وهذا سوف يتم تنسيقه من خلال مجموعة الدول السبع وتوسيع نطاق هذا العمل مع نظرائنا في الولايات المتحدة، ونتطلع إلى تلك العناوين ال4 إنجاز التعبير من أجل تحقيق تقدم. وهناك أيضا مجموعة الدول 20 التي تترأسها المملكة العربية السعودية، ويتم من خلالها إجراء اتصالات بين وزراء المالية ووزراء الصحة في ضمن شبكة قمة 20 لضمان أن جهودنا سوف يتم العمل على تعزيزها. رئيس الوزراء جونسون كان قد حذر من تخفيف القيود في كافة أنحاء المملكة المتحدة خشية اندلاع موجة أشد وطأة من العدوى في المملكة المتحدة. كيف ترون هذا التحرك هنا في الولايات كيف ترون هذا التحرك ولا سيما إزاء أقدام بعض الولايات هنا في الولايات المتحدة على إعادة افتتاح الاقتصاد؟ أعتقد وصراحة أن كل دولة لديها وضعها الخاص نتيجة لهذا الفيروس، ولذا فإنه من الصعب كليا على ألا تقوم كل دولة إلا بالنظر بنظامها الصحي وكيفية التعامل مع هذا الفيروس. نحن في المملكة المتحدة نقوم بأشيائنا المحددة بناء على النصح من الخبراء والمتخصصين
في مجال الصحة والمسؤولين العاملين في القطاعات الصحية، بالإضافة إلى أن كل هذه القرارات سوف تفضي إلى اتخاذ الحكومة القرارات المناسبة. وفي الولايات المتحدة كان الرئيس ترامب قد وضع الإرشادات الخاصة بإعادة افتتاح البلاد، وأعتقد أنه حسب ما فهمت بأن الأمر متروك لكل ولاية لتحدد متى سوف تخرج من حالة الإغلاق. وفقا لديفيد بيزلي المدير التنفيذي لبرنامج الأغذية العالمية، قال بأن 135 مليون شخص سوف يصبحون في So I think the best thing countries can do is follow the international community and try and pool our efforts and our resources so that we can help developing countries cope and so that we can really pursue vigorously the idea of a vaccine. When all countries are counting their resources and putting it to fight the coronavirus around the world, countries like Iran, for example, the highest affected country by the virus in the Middle East, are spending precious resources on testing missiles. Can you comment on that? I think this is a similar situation to that we see in a number of countries that challenge regional stability in the international community. At a time, as you say, when the Iranian people have one of the worst cases of the pandemic, one might hope that resources would go into helping people recover and helping people be resilient against the virus. Whereas, as you say, the Revolutionary Guards appear to have fired a military satellite. This contravenes UN Security Council resolutions, we believe. The Security Council حسب اعتقادنا فإن مجلس الأمن كان واضحا ويرغب من إيران أن تلتزم بالقرار 2231 وأن إطلاق هذا الصاروخ الأخير الذي نعتقد أنه يستخدم تقنية الصواريخ البالستية هو تحد لنظام مجلس الأمن الذي يسعى مجلس الأمن الحفاظ عليه. أود أن أنتقل للحديث عنكم وفيروس الكورونا. زرتم الولايات المتحدة بعد أن تخليتم عن موقعكم الآن وبعد أن كنتم تعملون بموقع وكان الرئيس قد فرض حظرا على دخول أي مواطن إلى الولايات المتحدة. كيف استطعتم الدخول؟ أنا لم أخالف فكنت ضمن فئات كنت جئت بالطريق إذا ما دخل أحدهم من الدول الاتحاد الأوروبي فلا بد له for 14 days. That finished around 2 weeks ago, so I'm now in my embassy office. You are the consummate diplomat. You've worked at Foreign Office for many, many years. I dare not say how many. And you have been many places around the world, in Afghanistan, in other areas. And you have been here with us in New York as the first woman ambassador for the United Kingdom at the United Nations. And now you are the first woman as an ambassador to the US in Washington, D.C. I would like to ask you, how did diplomacy change in the age of Corona? I was talking yesterday to a good friend of yours, an ambassador at the United Nations, and she said, I'm missing the interactions with other diplomats, with journalists. I'm missing the receptions. You know, this is a source of news for us and information. What are you missing? And how is diplomacy in the age of Corona with you? Well, I think your diplomatic source is absolutely right. Diplomacy is a contact sport, a contact activity, and so much of diplomacy relies on reading the room, relies on understanding the motivations of the people you're talking to and negotiating with, even if you don't agree with them. So like everybody else, we are having to do everything by telephone, by Skype,
by Zoom to try and get our points across. Here in Washington, instead of holding receptions to meet people or going to call on cabinet ministers in their offices, I'm cold calling them. I'm ringing them up, explaining I'm the new British ambassador in Washington, and then talking through with them. لما شرحته مع سفراء آخرين من خلال تلك المنصات الافتراضية. أود أن أتحدث الآن عن بريكزيت وتأثيرها على الاقتصاد البريطاني. كنت دائما من المتفائلين عن موقف المملكة المتحدة بعد البريكزيت، لكن لسوء الطالع أن المرحلة الانتقالية قد تأثرنا وتضررنا بكورونا. إلى أي حد ترين أن أزمة كورونا سوف تؤثر على تلك المرحلة الانتقالية في المملكة المتحدة؟ أعتقد أن هذا أثر على اقتصادات كبرى في العالم بسبب حالة الإغلاق. لذا في هذا الخصوص فإن بريطانيا ليست مختلفة، لكن ما الذي يحدث في هذه المرحلة أن الحكومة البريطانية مستمرة في مفاوضاتها مع المفوضية الأوروبية، وهذه المفاوضات يترأسها ديفيد بروس ويتمتع بمهارات عالية في المفاوضات التجارية، وهو برفقة مايك بونيز مع الاتحاد الأوروبي، وكانوا قد أجروا جولة من المفاوضات وأعلنوا في الآونة الأخيرة بأنهم ماضون في تلك المفاوضات وأنهم ينظرون إلى شهر يونيو حول مدى التقدم الذي يمكن إحرازه وما يجب فعله آنذاك. لذا النقطة التي يجب النظر إليها بشأن هذا الإعلان الذي يرتقب في شهر يونيو، وفي نفس الوقت أيضا أن هناك تطلع لبدء المفاوضات التجارية مع الولايات المتحدة التي كانت نقطة البداية وتوقفت بعد ذلك بسبب فيروس الكورونا وحظر السفر، لكن العمل يتم خلف أبواب موصدة بين كافة الأطراف لإطلاق تلك المفاوضات، ونأمل أن تعود إلى مجراها بسرعة. وكيف سوف تتغلبون على بعض العقبات، لأن إدارة الولايات المتحدة ترغب بإحداث بعض التنازلات؟ هل أنتم على وشك حل تلك المشكلة؟ أعتقد أنه علينا أن نصل إلى المفاوضات بحد ذاتها لمعرفة ما هي الخطوات التي يجب اتباعها بشأن هذا الأمر. كافة المفاوضات التجارية سوف تتطلب بعض المفاوضات والأخذ والعطاء. إن عملنا يتطلب أن نتحلى بحس عال من المهارات بغية التوصل إلى اتفاق جيد لبريطانيا. وكما شرحت لدينا مفاوضين جيدين من جانبنا، ونعلم أن الأمريكيين لديهم أفضل المفاوضين. عندما كنت في الأمم المتحدة وفي جنيف كنت قد رأيت هؤلاء المفاوضين بصورة مباشرة، لذا لست متأكدة إذا ما كانت هذه المفاوضات سوف تكون بدرجة من السهولة، لكن كل من الطرفين يقعان في نفس الموقع. نود بالتوصل لاتفاق مبكر، وهذا قد يكون جيدا لا سيما في سياق التعافي من فيروس الكورونا. هل ترين أن هذه أسوأ الأوقات لمفاوضة اتفاق تجارة مع المملكة المتحدة في ظل تلك الظروف؟ كلا، لا أعتقد ذلك. أعتقد أن الأجواء هي ليست المشكلة، فالجو يبدو مناسبا بين المملكة المتحدة والاتحاد الأوروبي ومع الولايات المتحدة، فكلنا نرغب بدفع عجلة الاقتصاد العالمي بعد فيروس الكورونا، والاتفاقيات التجارية كما تعلمون تلعب دورا هاما في هذا الخصوص. إن رئيسة صندوق النقد العالمي كريستالينا جورجيفا، وهي بلغارية الجنسية، اقترحت أن المملكة المتحدة يجب عليها أن تطلب تمديدا لفترة ما بعد البريكزيت، ولا سيما في ظل ضرب الاقتصاد العالمي بفيروس الكورونا. المرحلة الانتقالية سوف توشك على الانتهاء في 31 من ديسمبر. هل الحكومة البريطانية سوف توافق على ذلك؟ أعتقد أن رئيس الوزراء قد أوضح بأنه يرغب بالمضي قدما ومفاوضة اتفاقيات تجارية مع دول الاتحاد الأوروبي، ونحن هنا في الحكومة نؤمن بأنه يمكن عقدها في هذه السنة. هذا هو الموقف. لكن كما قلت سابقا بأن المفاوضين
لدينا سوف ينظرون إلى شهر يونيو للوقوف على مدى التقدم الذي تم إحرازه. من منظور أزمة فيروس الكورونا لا يمكن تنفيذ هذه الاتفاقيات التجارية بالسرعة كما هو مأمول، لكن هناك أيضا مستوى عال من التفاؤل في انتعاش الاقتصاد العالمي. نعلم أنك كنت فعالة كثيرة وكنا قد افتقدنا لوجودك هنا. كيف هو موقف دي سي أن يقارن بمنصبكم هنا في Yes, no, I miss you all terribly. It was a huge honor to serve as British Ambassador and Perm Rep in New York to the United Nations. I've long wanted to work in the United Nations. I was last posted to Washington 25 years ago. وتعلمون أنني كنت قد عملت لمدة ربع قرن، والآن أحاول أن أتطلع لمعرفة الأشياء التي تغيرت. أعلم أن هناك أناس لا تزال هناك، لكن من الرائع أن أعود إلى هذا المكان والوقوف على السياسات التي تغيرت. الأساسيات المتعلقة بشأن أمريكا لم تتغير هنا بالنسبة لي، كلها ما تزال حول ما وضعه الرئيس كينيدي من لبنة الأساس لهذه البلاد، والتي لم تتغير وهي مهمة إلى درجة كبيرة، وأتطلع أيضا إلى العمل على هذه الأجندة متواسعة الأبعاد والتعامل مع الأجيال الجديدة في أمريكا التي كانت قد عززت من الصداقة بين الشعبين الأمريكي. السفيرة كارين بيريس، كنت هنا معنا مارس بصفتك سفيرة المملكة المتحدة في الأمم المتحدة. نشكرك على هذه المقابلة ونتمنى لك. Well, thank you very much for that. Thanks for having me on the program. And yes, I will look forward to visiting New York and seeing you again. Thank you. Thank you so much. Thank you. وهكذا وصلنا إلى نهاية هذا اللقاء الخاص والحصري مع قناة الحدث، وهو أول لقاء للسفيرة البريطانية على شاشة شبكة عربية. نشكركم وننتقل بكم ونترك لكم الكلمة الآن في دبي.